Salut tout le monde. كم أحبكم. نحبك يا الزلعان، تناك عليك ها جدك، نموت عليك. أهلا أهلا وسهلا. شوف أني لابسة مناقش، أنا راني خايفة ما تشوفوش. شوفوا شوفوا هاني لابسة مناقش أنا، واني لابسة pull من عند شيك دولولا، دايرته للدار يهبل. Mon petit poney, mon petit poney, my little pony. وش بيهم عيني هنا؟ ايه شتي العيا اختي، فيهم هذوك الشرطات كحوله. يو الظلمة، ها فضة. وشوفي شوفي الجمال الفتان، حتى تعميت. ولا غير صح، وش بيهم عينيا؟ ها هكا خير اختي، بصح الظلمة وجعتني ركبتي. يا البنات يا بنات يا بنات يا بنات، هاي نديرو politique تاع النساء. عندنا شحال ما درناش ال politique والنشاط ونمنشرة، على بالكم. خليني نطلق هذوك الشعاير والبعاير، هوهوي، وقولوا واخر همي شو ما يقولوا، غلط ولا صح، ليك الواوا بوسي الواوا خلي الواوا يصح، لما بست الواوا شلته صار الواوا بحر قدله، بقربك خبيني غمرني ودفيني، انا من دونك انا برداني. ليك الواوا ليك ليكو بس بدي بدك بدي انت بدك وانا يا ثاني بدي، هيا نفرشو ونرقدو ونديروها حتى الصباح. ليك الواوا بوسي الواوا، ليك الواوا ها هو النم، بوسي الواوا بوسي الواوا، ليك الواوا بوسي الواوا خلي الواوا يصح، نوضي لي هذاك الواوا خليه ينوض. لما بيستو شلت الواوا نحيته من فمي، زعما ضربت له اللي قلنا المصاني يا اختي، صار الواوا بح رقد له. جدغ الانحراف يا اختي، انحراف الى اليمين. من اليوم هذه هي الاغنية تاعي، الاغنية تاعي المقدسة. ليك الواوا ليك، ده انا بموت على الواوا يا اختي. واللي ما بحبش الواوا جاتو القرف. يخ على الانحراف. ليش كذي امبيه؟ دوك يقول لك ريبيكا راها تسب. ريبيكا ريبيكا انا ناس ملاح، نتوما اللي فيكم السبان وفيكم الهضرة، انا نهضر غير بالدمياطي. وما تقلقونيش لا دوك نطلق لكم قال الله قال الرسول. Attention تغلطوا معايا. اني باغية نتفرج كاش فيلم، اقسم بالله غير مقوده في نتفليكس، ما كان حتى Horse Girl. This girl she's on fire. This girl she's on fire. ليك الواوا ليك ليك وبدي بوسة قد الزنة. كان حتى حاجة جديدة. I am a killer. Oh my god. Where is this? I look this. I cannot. انا je suis américaine en fait، بغيت نقول لكم الصراحة وحشمت، على بالي بليك فقتولي، mais قلت كون نقولها لكم بفمي انا. Je suis trop canon, c'est trop, c'est abusé. Même انا منين ذاك نشوف في روحي نتخلع ونقول وا رباك c'est quoi ça, mais qu'est-ce que c'est que. I love you, I love you too. دوكا نقعدو غير وا وا ما وا وا. تحية من المغرب، أهلا وسهلا بأحلى عالم، أهلين وسهلين. وخو كراكي ويلي ويلي ناري ناري. حوجي أنا لا حوجي تاع الجزائر. مالكي يا أختي، هذه تاع الجزائر. ديباني بالجريوات. لا لا يا خويا، انت اللي مالف ديباني بها. قال لك المجرب يحكي لنا، انا ما نسحقش الجريوات اخويا. عندي 7 سبوعه معايا. انت اللي مالف ديباني بالجريوات، ننصحك بالخيار. الجريوات يحك. نحبوك ماما، انا نحبك حبي والله. واحد يضحك وصايي. شكون انت؟ والله غير اجمل سؤال طرح علي. انا ملكة جمال العرب، ما عرفتينيش؟ انا هي ملكة جمال العرب. Ça se voit trop. Normalement, tu me poses même pas la question. يا والضو الضو الضو الضو، ما على باليش على ويدير لي هذا في الخطوط الكحوله هذو. ها ما كاش اضاءه، ما كاش خطوط، كاين اضاءه كاين خطوط. خدودي بزاف طالعين، شبعت خبز. Eh oui، شوفي هكا يبانو هنايا. قولي اسمي عمري نحبك. ممكن اسم الماركة تاع الرموش تاعك حبيبتي؟ ها من الرموش تاعي شريتهم من AliExpress، 2 euros le paquet كيما هكا، même pas 2 euros، 1 euro et quelques. ها فيه 5 ونستعملهم واحد الاسبوع ومن بعد نبدل. ان شاء الله فهمت شي. بك الحب، شكرا فكرتيني. كيفاش نحل درك انا الطاسيله هذا؟ بوسه بيك وبدي تبقى حدي، انت بين الناس الاغلى عندي. كوكو نموت عليك حبيبتي، ما تشوفين شر، بعيد شر يموتوا عديانك يا حبي، تبقاي عايشه. جنة من الجزائر حبيبتي، اسمك شباب. يا راكم تشوفوا في النبولات. زيد شريت gommage لل corps تاعي مخدوم بالعسل وبالورد. C'est un gommage pour la peau. وشريت مزهر البنات، مزهر ما الورد، احنا نقول eau florale de rose ancienne. الماء الورد كي تغسلوا وجوهكم من الميك اب، تغسلوا كاع وجوهكم في الليل وتبغيو ديروا la crème hydratante تاعكم ولا je sais pas، avant de mettre votre crème hydratante avec du coton، وجهكم يولي لقلق. تعرف شوي لقلق، يولي وجهك يلقلق بالماء تاع الورد. C'est gratuit et ça sent très très bon. تولي فيك ريحه البقلاوه. لا لا، قلب اللوز يا قلب اللوز يا اللوزه. J'ai envoyé un message et privé Lilo, c'est important, s'il te plaît, s'il te plaît. Inch'Allah ma chérie. ديروا شوية تاع مزهر في وجوهكم. انا ça fait depuis اكثر من 2 ans ما استعملتوش، شريته اليوم ماء الورد de la marque de Melvita. زعما ندير كيما يديروا les instagrameuses Melvita. وشريت une teinte naturelle باش نحي بها الشيبة. Un cœur très chaleureux. Merci. بدلت الصبيعه تاع الشعر هربانتا هرباتا، هذا باش نخبي الشيب تاعي مدام. يا اخي شفيتو كي تحرقت لي la mèche تاعي، هاي كيفاش ولات. ها داويتها غير ب la vaseline. هاي هذا هو طويل، شوفوا. ها داويتها غير ب la vaseline. ها شوفوا كيفاش ولات. يا اخي كانت محروقة. هاي. Magnifique. Love you, love you too. وشريت تاني، وريت لكم قبيله؟ لا لا، قولي والله ما وريت لكم، احلفي بالله. Giorgio Armani Luminous. Non, j'aime pas. Ah, il y a la tête. 1, 2, 3, 4. Il y a 4 teintes. شريت tout fait. Tu connais Nîmes? Oui, je connais, mais je suis jamais allée là-bas. Moi aussi, je t'aime, Sabré. Déjà, درت vidéo make-up. Si درت، اهضري معاي، وش نقول لك؟ لا مش جاتك، انا j'aime pas. انا كانت طويله، حركتها بال fer à lisser، كانت لهنا حتى حركتها حطيتها هاي la mèche تاعي وين ولات توصل. Il y a une semaine même pas كانت هنا، اي طوالت déjà. انا شعري طوال بالخف. Non, j'aime pas, j'aime pas la petite mèche, ça fait cute وانا مانيش cute. شريت l'anti-cernes تاع Too Faced، Too Faced l'anti-cernes. غدوه شوفوا، غدوه ندير لكم tuto make-up، OK؟ ندير لكم tuto make-up تاع ماكياج شباب وجديد jamais درتو، و avec le nouveau fond de teint تاع Forever Skin Glow تاع ديار. بغيت نبدل fond de teint parce que تاوعي foncé على la peau تاعي. الله لا تربحك، على الله لا تربحني نعدين امك. Bonsoir la bombe de la Belgique. في la Belgique عندكم واحد الكلبة لازم تشدوها عند حدها. مواد سيدي عيش ليست مورثي وأنت تدرث. Tu as quoi au sein, ma belle? C'est la lumière, c'est la lumière, la lumière. ها كي نحي la lumière, y a plus rien. Mais c'est باش ندير لكم الإضاءة، alors je supporte. Avec la lumière هذو الرموش تاوعي، ها شوفوا قداش راهم، شوفوا قداش راهم. Alors ça fait de l'ombre ici. فهمتيني؟ Voilà, ça fait de l'ombre. La bombe de l'Algérie, je sais, merci. Bruxelles. Les faux cils, c'est avec de la colle ou c'est magnétique? Non, avec de la colle, mon bébé. Ma belle, ton rouge à lèvres, please. Sephora, 06 ولا 03, je sais pas. أنا لا أعرف. ودوك نروح نطلع مع يومي. Non, non, attends. Jana, non, non, je vais les laver. Il faut les laver avant. بغى يحط لي درا شريتهم اليوم، بغى يحط يفرشهم درك. المريض هذا مسكين حتى يتغسلوا باش نفرشهم. عق. Coucou. Salut، كاش sujet، كاش تمنشير، كاش قحوب، كاش صلاة، كاش تمنيك، كاش، يلا قولوا لي وقولي لي يا المحنة، قولي لي يا اللي نبغيك، تبغيني ولا لا؟ ريبيكا راكي زينة، merci. Aujourd'hui je suis fatiguée en plus، نكذبش عليك. شوارب بالكلبة راكي زلة اليوم، merci. Azul de Nanterre، Azul فلام. واش تعشيتي؟ كليت برا حبيبتي، كليت ساندويتش Givenchy. راه في التليفون حبيبتي. Tu fais quoi comme étude? T'as fait quoi comme étude? Après نحكي لك. Appelle Yomi, elle est aussi en live. Ouais. شنو كتعمل شعرك باش يطوال؟ والو حبيبتي، ما نكذبش عليك. La vaseline تاع الجزائر درت la mèche تاعي المحروقه، امني ولا ريحي. الساعة حبسة مش مليحة في الدار، تجيب الطاقة السلبية. ما لا نقول لك حاجة، دنيا ملي شريتها وهي حابسة عندها 4 سنين. كانت في الكوزينة ومن بعد حطيتها في chambre واحدة أخرى ومن بعد ديتها. خالتي علقتها عندها، بعد عاود جابتها لي علقتها. Tunisienne، salut مريم، محلاك ريبيكا، نموت عليك من تونس. التونسيات je vous aime. درتي استنى نعطيك bloc حبي، نوري لك الا درت حتشوني ولا درت لك bloc. Voilà هاني بلوكيتك دركا، درت لك bloc. ربوكتي اول مرة نلحق عليك حبيبتي. Love from Tunisia. يي عندي بزاف تونسيات ما شاء الله، ربي يبقى عليكم ستر. نحبك برشا حبيبتي. On peut faire des débats ma belle. Yes. نحبك من عنابة. Je t'adore très très fort. بيك كريم، نبغيك ريبيكا سلومة. Love you from Morocco. نحبك من المغرب. الجيل عندنا. أني جاية شهر جاية حبيبتي، أني جاية لمراكش. مراكش عندي واحد الفقيه تما بلفور، على بالك j'ai des copines à Belfort. بيك كريم ça va. أني جاية لمراكش باش ندير الحروز، باش ندير السحر الأسود إن شاء الله. سلام رورو، أنا رشا من ميلان، نحبك. جرماني ريبيكا j'adore كي تعرشي لهم je t'adore grave. مراكش affaire طالبة صحيح. اللي ما يجمدا راح يدير لي سويت الكلبة اللي حكيت لكم عليها عام ناري ناري. هوي بسكرة 7 وتحية العالية. دنيا انت تسكني في أوروبا ولا في بسكرة؟ Viens sur Belfort. أمنيتي نتلاقاك. Je prends soin de toi. Merci ma chérie, t'es trop mignonne. حوجي على الزين ويلي ويلي. حبيبتي سكيكدية نموت عليك، ربي يخليك. محمد you're amazing. شكرا يا اختي. هذا عنده الباجو كاع. دنيا ديري لي capture d'écran على محمد اللي عنده ال badge وبعتيه لي حبيبتي الغالية. Tu m'as manqué. Thank you. Thank you بنات. يا بنات يا بنات يا بنات، واللي ما خلفش بنات. Bisous. Tu es vrai حياتي. Non mais avant j'habitais à côté de Belfort, à Delle. Je sais pas si tu connais ou tu connais pas. J'ai vécu là-bas pendant 6 mois. Et après, j'arrivais pas, c'était trop pour moi la perpète, les oies et la merde au cul. J'ai failli mourir. Après, je suis revenue sur Paname. Rebecca, love you so much from California. Yes. Bon. وهلا شو بدنا نحكى؟ تنحكى. يلا خبروني بنات. يلا اليوم ال live باللبناني، ما بدي احكي عربي. ايه وشريت عسل. انا قمر. شوفوا شوفوا نجيبها لكم من الاخر. شوفوا زعما نطيح عليكم زعما مغروره. انا قمر. انا قمر. لازم تدخلوها في راسكم بليك انا قمر، بليك انا ملكة جمال الكون. سنة محمد راهم غير les badges اللي عندي يا ربك. ويلي سنة كون ما نديروش هذاك ال badge نموت. ويلي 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 ويلي. نكتب لك برج خليفة على راسك. شوفوا بنات، أنا باش تفهموا استناو. انطروا دقيقة. Image. أنا قمر وأخلاقي عسل. فهمت؟ إن شاء الله حبي، اللهم لا حسد. أنا قمر. واخلاقي عسل. حشمتوني، merci beaucoup pour ce compliment، vous êtes trop chou. شكرا اللي قال عليا هذيك الكلمة. على بالي تحبوني يعني ما فيكم تعيشوا بلاي، بس يعني الظروف يا اختي الظروف. I know I know. إيه. I'm ashamed. باش ما نبكيش، باش ما يسيحليش لك حل البنات. I'm so cute. Oh my God, I cannot. Why? Why I'm like this? Why I'm so beautiful? Why? Oh my God. أنا نشوف في روحي. فوتوكوبي ها. C'est trop. C'est trop pour moi. جيبوا لي فرفارة. يا أختي نكتة كي قلت جيبوا لي فرفارة. سمعتت كاع. C'est trop, c'est trop. انتي خير. Oh my God. What the fuck? Thank you. قتلتني بالفرفارة. لا لا، واحد انا درت قوس، اني لابسه قوس قزح مصباح ويقول لي هذه معناتها العالم تاع المتحولين وتاع الشواذ. Ça veut dire وانايا الله يحشرني معاهم. اروح نقول لك يا ولد القحبه، دوكا نوليو sérieux، يا ابن الشرموطه، يا ابن العاهره، يا ابن القواد، يا ولد العساس، امك تعطي بيا كيعس عليها. Ça veut dire ربي كيتصب المطر وخلق هذاك قوس قزح. Ça veut dire ربي ثاني راهي سامت فيهم. قولها الخرا ما اخرى فكركم، قوس قزح يا نمي. انا لست منكم. Ah ouais. Y a pas moyen, j'ai essayé. J'arrive pas. ده كرامتي بتنداس يا اختي. Ça veut dire ربي كيدير قوس قزح في الجنة، راهم يديروا في la gay pride، راه البرة تسيح والناس هذوك les gays راهم ب les shorts وراهم هاك. كاينه حفلة الفوق تاع les gays، وسيرو تتشلو بما بارد، الله يهديكم. قوس قزح قال لك فيها معنى، وهذه معناتها صافي خلاص. Je ne parle pas, je ne dis rien, je préfère me taire. Je ne réponds plus. C'est trop misquin. C'est trop bas pour moi. I cannot, oh my God. Je veux plus de vidéos, tuto, make-up. D'accord, non mais je vais essayer d'en faire tous les jours. Et après, هيا دوكا نهضروا على les gays، ما عندنا حتى موضوع. واش داروا لكم les gays؟ ياك الا عطا زكو، وانا مالي، وانا اش مدخلني؟ Les gays ما يبيعوش الزطله. شكون اللي يبيع الزطله ويفزد الشعب؟ Les gays. Les gays ما يبيعوش الزطله، les gays يعطيو. هذا كي يكثروا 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 يعطيو. ما سرقوش البلاد، ما همش معمرين الحباس، ما يدخلوش لديور الناس يسرقوهم. Même انا ليندا والله. Non mais on va parler sérieux. انجي وش يدير؟ قاعد يتمهبل La Cage aux Folles وها ها ها وها ها ها، وهذا ترمتو مليحة وهذا زبو خارج من السروال و بغيت يحويني. وهذه هي les gays، هذه هي حياتهم، ما عندهمش لا شغلي ولا مشغلي، عاقلين. الى يقعد يقرا قرايته ولا يخرج مع ses copines les folles، فهمتوا واش قصدي؟ Voilà, c'est tout. Un gay ما يأذيش، ما يبيعش الزطلة. الآفة الوحيدة اللي يديرها وما هيش آفة، هذاك تعبير على الشعور يا اختي، يدير هاك كيما كاع الناس. ويلا عطا ترمتو دخل في ترمتين، وكيما في ترامو هو وانا علاه كي عنده له رب يحاسبه. انا خير من ال gay ولا انت خير من ال gay؟ واحد يديرهم قد نمو طول النهار، من بعد يلا على les gays لا نبيع les gays. Les gays آفة اجتماع، فسدونا البلاد. ماشي هما اللي سرقوا لك بلادك، ماشي هما اللي خمجوا المستشفيات، ما كاش مستشفيات، ماشي هما اللي داروا مرض كورونا. وكلمه كلمة يقول لك على بها ما يشطح الشتا عندنا، ما يشطح parce que قلوبكم مدوده. ماشي هاي فرنسا mariage pour tous، les trans يدوروا في الطريق، لا عطايا صحة يسلمك، على يطيح عندنا الشتا. Franchement, vos mentalités, faut vraiment les changer, mais vous accélérez en fait. وإلا ما تحبوش les gays، أنا نعطيكم نصيحة، شدوا لهم بابور وخرجوهم البلاد، ديروا قانون اللي المتحولين وال gays ممنوعين البلاد، نحولهم كواغطهم passeport وبعثوهم لأوروبا، نتوما تتهنوا منهم وهما يربحوا في حياتهم. À méditer. Eux, ils auront plus de liberté ailleurs وانتم تتهنوا منهم لأنكم قوم عفيف. Voilà. C'est tout. C'est pas la mer à boire. إيه راح ننعس. أنا c'est ça ma vision des choses. ماني نشجع في حتى حاجة، أنا كل واحد ربي يسهل عليه. أنا لا أحرض على devenez des gays, vivez vos vies. Parce que tu peux pas devenir gay. هذه الحاجة اللي الناس ما يفهموهاش. Tu nais gay. تزيد gay. حاجة هذه في les hormones تاعك ما كاش منها. الراجل يبقى راجل وال gay يبقى gay. Voilà, c'est comme ça. يقول لك parce que تربى مع البنات، c'est pas vrai, ça c'est faux, ça c'est faux, c'est faux, c'est faux, c'est faux. Soit tu l'es, soit tu l'es pas. C'est pas le milieu, ton milieu qui fait de toi ce que tu es. ما كانش منها اطلاقا. هذه النظرية تاع هذوك المتعصبين تاع c'est soit tu es né comme ça, soit tu ne l'es pas. N'importe quoi. ربي خلق غير ادم وحواء. علاش ادم ما ولاش gay؟ يا اخي يدور غير مع لاله حواء. هيا قولوا لي، ولا هي ولات gay، ولات مرجله. Ça, c'est dans les gènes. C'est pas une maladie, c'est pas une habitude, c'est comme ça. L'humain هذاك il est comme ça. الميول تاعو il est comme ça. Il est. من بعد كي تقولي لي تشجعي، je ne peux pas نشجع ولا نذم. C'est comme ça. هيا والكلاب اللي يعطيو. على بالكم بلي y a des chiens gays, y a des animaux gays. على بالكم بها des girafes gays, des éléphants gays, des chats gays. Parce que c'est leur nature. Des poissons gays. مالا ال poisson gay هذاك، مالا ال poisson gay هذاك كان يهضر مع حوتات مخنثات. Non mais laissez-moi tranquille. ولا الكلب هذاك كان يهضر مع كلاب gays، كانوا يدوروا هاك ويشطحوا بالهنديه، تشيكي ناي ناي تشيكي ناي ناي. واحد ما عنده لا ثقافة لا والو، من بعد يقول لك يجي يهدر معاك بواحد الطريقة مستفزة، شغل هو algérien ويفهم كيفاش انتيا تفهمي. ناض على الزوج تاع العشية، عنده الوقت، رقد وحلم وفاق بليك هو فاهم. Excusez-moi, mais je ne peux plus continuer à débattre avec vous parce que franchement, mes cheveux vont se froisser. الموستاش بدا ينوضلي، مخي تناك. Que chacun vit sa vie. Que chacun bouffe sa merde. ولا غير نحبكم. سلام.